بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. يتصل بينا واحد هذا وين قال لي بحكم الخبرة تاعكم عندي Clio 4 RS Sport، قال لي خرب لي تيربو تاعها هاو زد، قال لي طلبوا لي فيه 31 في ما نقولوش البلاصة على كل حال، لكن هو قال لي البلاصة ما عاديش ما يهمناش، قال لي 31 مليون تيربو، قال لي هذا السعر هذا معقول. انا تفاجأت يعني والله ما على بالي السعر تاعو على كل حال شحال هو يدور. قلت له انا عندي moteur archi complet بال turbo ب les bobines، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، complet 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 حتى ال faisceau électrique معاه. قلت له قالوا لك 31، نروح نحسبوك بال turbo بال moteur 30 مليون، نقطة للسطر.